بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. اليوم في هذا الدرس هذا ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا واحد لو كونترول ديال لافيشاج دي دوني. دونك هذا اول كونترول نورمالمون ديال لافيشاج دو دوني الا استثنينا ليست بوكس، يعني ليست بوكس واخا كان افيشي ولا دوني ولكن ماشي كونترول يعني اللي مديور سبيسيفيكمون بور لافيشاج دو دوني، ولكن الكونترول اللي غادي نشوفوا اليوم اللي هو ليست فيو فمديور بور افيشاج دي دوني. يعني الا بغيت نافيشي par exemple les informations des employés اللي عندي في لا سوسيتي، لي ستاجير اللي كاينين في واحد ليطابليسمون اي انسي دو سويت، فمن الافضل ان لافيشاج كيكون في دون اون ليست اللي فيها لي ليني اي لي كولون، يعني شاك ليني كل ليني كيمثل واحد لو فونكسيونير ولا واحد لو ستاجير، وكل ليني فيه مجموعه من لي كولون. بالنسبه لي كونترول اللي كاينين ديال لافيشاج دو دوني، فاهم كونترول يعني كاين في ليفينمونسيل هو الداتا جريد فيو، من بعد منه الليست فيو اللي غادي نشوفوا اليوم. دونك غنبداو بالليست فيو على اساس انه في فيديو قادم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا الداتا جريد فيو. دونك بخلاف لي زوتر كونترول اللي كنا كنشوفوا فكان نانسيريو لو كونترول وكنهضروا على لي بروبريتي ولي زيفونمون اللي فيه الليست فيو، فغادي تجي صعيبه شويه اننا نانسيري الليست فيو ونهضروا على لي بروبريتي، وانما غادي نديروا مثال وحنا خدامين وحنا كنهضروا على لي بروبريتي ديال الليست فيو. المثال اللي غادي نديروه هو على اساس ان عندي مجموعه من لي زانفورماسيون، باغ اكزومبل لو نون لو برينون اي لاج. لهذا غادي نحاول انني نصاوب واحد لو فورمولير اللي غادي تكون فيه نون برينون اج اللي كنسيزيوهم، من بعد كناجوتيوهم في واحد لا ليست اللي غادي تكون ليست فيو. دونك البروميير شون هو لو نون، فوالا، le deuxième le prénom, et le troisième هو l'âge. Donc كل champ غادي يكون كيتسيزا dans une text box. Donc غنسيري 3 text box. وبيان سور ما نساوش اننا نرونوميوهم باش يسهل علينا الاستعمال ديالهم. دونك هذه تكست نون، تكست برينون، تكست اج. فوالا، من بعد غادي ناجوتي جوج ديال لي بوطون. فين الليست فيو في هذا الشيء بلا ما نزربو، يعني من بعد غادي نشوفوا فين غادي نخدموا الليست فيو. دونك هذه غنسميوها بي تي ان اد وغنسميوها باغ اكزومبل اجوتي. البوطون الثانيه سوبريمي، وفي لو نون ديالها غنسميوها بي تي ان ديليت. فوالا، دونك الفكره اللي بغينا نديرو شنو هو، ملي غادي نكليكي على اجوتي لي زانفورماسيون اللي كاينين في هاد لي زون دو تكست غادي ناجوتيهم في واحد ليست فيو، وملي نكليكي على سوبريمي لا لين اللي غادي نكون مسيليكسيوني في هذيك ليست فيو غادي نسوبريميها. دونك غادي نانسيري ليست فيو، فوالا ليست فيو ابار ليست بوكس ديجا هضرنا عليها. دونك مانتنون غادي نانسيريو ليست فيو. الليست فيو بار ديفو الا انا خدمت عليها بلا ما نبيرسوناليزي لي بروبريتي اللي فيها فغادي يعطيني لي دوني يعني واحد تحت واحد كيما الليست بوكس، لكن خصني ندير لها واحد الفورماتاج، يعني غادي ندير لها واحد الفورم كيما انا باغي، يعني لي كولون انا اللي نرسمهم باش من بعد نبقى نانسيري لي ليني. دونك باش ندير هذا الشيء فغادي نجي لهنايا، فوالا، في هاد المثلث الصغيور، وغادي ندير موديفيي لي كولون. انا حد الان ما عندي حتى كولون، دونك غادي نموديفيي لي كولون اجوتي. فوالا، اجوتي لو نومبر دو كولون اللي انا باغي. عندي 3 كولون، لو نون، لو برينون اي لاج. دونك غنسيليكسيوني كل كولون فيهم وغنعطيه السميه ولو تكست. دونك لو نيم هو باغ اكزومبل كول نون، فوالا، ولو تكست ما نساوش لانه هو اللي كيتافيش عندي في الليست فيو. دونك غنسميوها نون، فوالا. الكولون الثاني غنسميوه كول برينون ولو تكست ديالو ما نساوش حتى هو برينون. الكولون الثالث والاخير غنسميوه كول اج ولو تكست ديالو اج. من بعد غادي ندير اوكي. لاحظوا ملي درت اوكي حتى حاجه ما بانت، مع العلم انني رسمت لي كولون ولكن لي كولون ما بانوش. علاش؟ لان مازال خصني نبدل هنايا في لافيشاج شنو النوع ديال لافيشاج اللي انا باغي. فملي كانت لارج ايكون فغنرجعها ديتاي،
فوالا لاحظوا دابا باينين لي كولون عاد بانوا لو نو لو برينون اي لاج، لكن هما صغارين. فإلا بغيت نموديفيي العرض ديال هادوك لي كولون غنرجع الموديفيي لي كولون. دونك نفس الطريقه غنفتح هاد المثلث هنايا الصغيور موديفيي لي كولون، ونبقى نتبوزيسيونا في كل كولون انا باغي نموديفيي. باغ اكزومبل كول نو غنجي لهاد الوايد ديالو ونموديفيي باغ اكزومبل 150. لو برينون حتى هو نعطيوه 150 فوالا. ولاج باغ اكزومبل نعطيوه 70 او لا 100. فوالا لاحظوا دابا باين كل كولون زاد توسع. ممكن انني نبقى نوسع كما عجبني حتى كنوصل لافان ديال هذا الليست فيو، او لا كنموديفيها هي باش كتشد لي العرض ديال لي كولون اللي انا باغي. لحد الان لاحظوا باين لي كولون تانسيراو، لكن ما كايناش لا نوسيون ديال واحد الطابلو، يعني ليني كولون ما كايناش. فباش نرد هاد الليست فيو وكانها واحد الطابلو اللي فيه لي ليني ولي كولون، فغنمشي لي بروبريتي. دونك اول بروبريتي بعدا غنموديفيو هي النيم، غنسميوها ls v list view par exemple fonctionnaire par exemple fonctionnaire. دونك غنجيو نسيليكسيونيو ليست فيو وغنقلبوا على واحد لا بروبريتي اللي فيها اللي سميتها جريد لاينز. جريد لاينز فيها بار ديفو فولس، فغنردها ترو. ما عرفتش واش في كيبان لكم بيني تسطرات يعني ولات فيها لي ليني ولي كولون ولا لا. سينو الا ما بانتش لكم في لا فيديو فممكن انكم تجربوها، فغتبان لكم بيني راها مسطره دابا بحاليا راها مسطره فيها لي ليني ولي كولون. دونك هذه المرحله الاولى باش غادي نصاوب الليست فيو. كيفاش غادي ندير انني نعمر هاد الليست فيو؟ دونك ملي غادي نبغي نعمرها، دونك ملي نكليكي على اجوتي خصني نجيب لي زانفورماسيون اللي كاينين هنا ونحطهم في هاد الليست فيو. دونك غنكليكي على لو بوطون في ليفينمون كليك وغادي ls v fonctionnaire point items. دونك راه غادي نعمر لي زيليمون ديال هذيك الليست فيو point add. شنو غادي نعطيها؟ text non point text. وغنشوفوا شنو غادي يطرا. فوالا وندير ديماري. دونك عندنا في لو نون باغ اكزومبل الحفصي، في لو برينون باغ اكزومبل احمد، وفي لاج باغ اكزومبل 44. اجوتي لاحظوا باني حط لي الحفصي هنايا في هاد لا كولون هادي. لي زوتر كولون بيان سور ما كيجيبهمش لان مازال ما درتش بيني كل كولون فين غادي يحطها. كيفاش غادي ندير لهاد القضيه اللي خصنا نعرفوا بيني الا درت بهاد الطريقه هادي ليست lsv fonctionnaire.items.add وعطيتو واحد لانفورماسيون هنايا، فهاد لانفورماسيون بار ديفو كتحط في لا سيلول الاولانيه او لا في لا كولون الاولاني. وبين لي كولون في الليست فيو سميتهم لي ساب ايتمز. دونك عندي الايتمز نورمالمون بحال قلت لا ليني كامله هي ايتمز، ولي كولون او لا كل سيلول هي ساب ايتمز. دونك باش نعمر لا ليني كامله فكتبقى اسهل طريقه، يعني كاينين بزاف ديال الطرق، لكن اسهل طريقه هي انني نصاوب الايتمز بوحديتو نعمرو عاد باش ناجوتيه للليست فيو. كيفاش؟ دونك غادي نديكلاري واحد ليست فيو ايتم. فوالا لاحظوا ليست فيو ايتم غنسميه باغ اكزومبل ls ايكال نيو ليست فيو ايتم، لكن غادي نعطيه في لي بارامتر ديالو واحد الطابلو دو تيب سترينغ. دونك غادي نديكلاري واحد سترينغ نسميه باغ اكزومبل تي ايكال نيو سترينغ. شحال فيه في لاطاي هاد الطابلو؟ هو لو نومبر دو كولون اللي عندي في الليست فيو. عندي باغ اكزومبل 3، لكن انا ما غاديش نعطيه لاطاي لانني غادي نعمرو التوكور في نفس لومبلاسمون مع الديكلاراسيون. دونك شنو باش غادي نعمرو؟ بتكست نون بوان تكست، بتكست برينون بوان تكست، وبتكست اج بوان تكست. فوالا دونك كل انفورماسيون ديال واحد لو فونكسيونير غادي نحطها في واحد لا سيلول في الطابلو تي. من بعد ملي نكريي ليست فيو ايتم، يعني لي اليمون من الليست فيو اللي سميتو ls، شنو غادي نعطيه هنايا في البارامتر؟ غنعطيه الطابلو تي. كيجي لهاد لا ليني هذا ديال ليست فيو ايتمز بوان ليست فيو فونكسيونير بوان ايتمز بوان اد،
شنو غادي ناجوتي دابا؟ غناجوتي ليليمون كامل اللي هو ls. دونك كما قلنا كاينين طرق كثارين باش غادي تصاوبوا واحد الايتم في الليست فيو، لكن كتبقى بالنسبه ليا يعني هذه الطريقه هذه هي اسهل طريقه. ماشي بالضروره انكم تحطوا لي زانفورماسيون بحال هكا، وانما ممكن ترجع للستار ودير باغ اكزومبل تي دو زيرو غنحط فيها تكست تي نون بوان تكست، وتبقى غادي كل سيلول كتحط فيها داكشي اللي باغي. لكن بويسك لي زانفورماسيون قلالين فغادي ديكلاريتهم ديريكتومون في نفس الانستركسيون. دونك غنجرب دابا هذا الكود هذا اللي انا كاتب. دونك لو نون باغ اكزومبل عادل، لو برينون مراد، فوالا ديزولي مراد، لاج باغ اكزومبل 23. اد لاحظوا باني كاجوتي لا ليني كامله. دونك غناجوتي باغ اكزومبل غير بور لو تيست، فكنكليكي كل مره كليكيت على اجوتي فكياجوتي لي واحد السطر واحد اخر في وسط من هاد ليست فيو. لكن لاحظوا واخا كنكليكي فهو ما كيسيليكسيونيش، يعني حتى كنسيليكت يلاه لو نون بوحديتو اللي كيتسيليكسيونا. لكن انا بغيت فين ما كليكيت، حاليا انا كنكليكي ففين ما كليكيت بغيتو انه يسيليكسيوني لا ليني اللي انا خدام فيه. دونك باش ندير هاد القضيه هادي فغادي نرجع للبروبريتي ديال ليست فيو، غنشوف واحد لا بروبريتي سميتها فول راو سيلكت. فول راو سيلكت فيها فولس فكنردها ترو باش كيولي كيسيليكسيوني لا ليني كامله ديال ليست فيو. دونك لو نون باغ اكزومبل عادل انس، فوالا اوكي لاج باغ اكزومبل 44 اجوتي. دونك لاحظوا دابا بيني ملي كنسيليكسيوني فهو كيسيليكسيوني لا ليني كامله. ممكن انني ندير كونترول ونسيليكسيوني بليزيور ليني. الا ما بغيتش هاد القضيه هادي، ما بغيتش نسيليكسيوني بليزيور ليني، فغنرجع لي بروبريتي ديال ليست فيو وغادي نقلب على واحد لا بروبريتي سميتها ملتي سيلكت فيها ترو، فغنرجعها فولس. هكا ما غاديش يولي سيليكسيوني بليزيور ليني او ميم طون. Donc, on a ajouté, donc désolé, on a ajouté n'importe quoi, seulement pour le test. Voilà. Donc, ajouter. Donc, on sélectionne هذا contrôle, on clique على الآخر ما كيبغيش. même واخا أنا نكليكي داير contrôle فكي sélectionne ليني واحد فقط، ما ممكنش يسيليكسيوني plusieurs ليني à la fois. donc هادو كانوا بعض لي بروبريتي اللي ممكن تحتاجوهم في الليست فيو. كتبقى لينا سوبريمي. كيفاش غادي ندير نسوبريمي لا ليني اللي انا سيليكسيونيت في وسط من هذا الليست فيو؟ دونك غنكليكي على سوبريمي. دونك ليفينمون كليك فغادي ندير ls view fonctionnaire point items point remove. عندنا remove وعندنا remove at، وطبعا فاحنا عارفين الفرق اللي بيناتهم. remove at خصنا نعطيوها لاندكس يعني الرقم ديال لا ليني اللي انا باغي نسوبريمي، و remove خصني نعطيها ايتمز كامل، يعني خصني نكون درت واحد الايتمز وريكوبيريتو ونعطي لها كامل. كتبقى اسهل طريقه هي remove at، يعني غادي نعطيها لاندكس اللي انا باغي نسوبريمي. لاندكس منين غادي نجيبو؟ غنجيبو فقط من لي ليني اللي انا مسيليكسيوني. دونك lsv fonctionnaire point selected indices par exemple 0. دونك selected indices هي واحد لا كوليكسيون اللي فيها لي زانديس ديال جميع لي زيليمون اللي مسيليكسيونين في الليست فيو فونكسيونير. صفر يعني الاولاني فيهم، وبار ديفو حنا عارفين بيني راه ليست فيو اللي صاوبنا فما ممكنش انني سيليكسيوني بليس كان ليني، يعني ليني وحده اللي كان سيليكسيوني، يعني بالضروره غادي تكون وحده فقط هي اللي راها سيليكسيوني. دونك غنجرب هاد الكود اللي انا صاوبت. غناجوتي دي زانفورماسيون. دونك عمر امين وفلاج باغ اكزومبل غنحطو 22 وغندير اجوتي. من بعد غندير زكريا عماد وفلاج باغ اكزومبل 30 اجوتي. دونك غنسيليكسيوني باغ اكزومبل عمر امين سوبريمي. لاحظوا باني سوبريماه، لكن هاد الكود اللي حنا كاتبين حاليا في لا بوطون سوبريمي راه غلط ناقص نورمالمون، حيت فوقاش كيخدم الا كنت مسيليكسيوني شي حاجه. الا ما كنتش مسيليكسيوني بحال هاد الحاله دابا وكليكيت على سوبريمي، لاحظوا باني غادي يعطيني اكسبسيون. علاش؟ لان غادي تكون
سيلكتد انديسز، هاد لا كوليكسيون اللي قلنا فيها لي زانديس ديال لي زيليمون اللي هما سيليكسيوني غتكون خاويه ما فيها حتى حاجه، وبالتالي غادي يعطينا واحد ليكسيبسيون. فباش نخرجوا من هاد ليكسيبسيون، فقبل ما نيكزيكوتي هاد لو كود ولا بد خصني نتيستي على هذيك لا كوليكسيون واش ديجا بعدا هي اكبر من صفر، واش الكاونت ديالها اكبر من صفر، يعني واش فيها دي زيليمون ولا لا. هكا واخا نكليكي وما يكون والو في لا ليست فما كيعطينيش واحد ليكسيبسيون. دونك لاحظوا دابا باني كنكليكي كيما بغيت ما كيعطيني حتى اشكال. دونك غنجربوا ناجوتي دي زانفورماسيون هنايا. فوالا اجوتي من بعد غنسيليكسيوني هذا نسوبريمي. دابا ما كيبانش لينا بان راه كيتسوبريمي انا هذاك اللي سيليكسيونيت، علاش؟ لان دايرين نفس السميه. دونك غنبدلو بسميات وحدين اخرين. فوالا اجوتي. دونك دابا غنسوبريمي هذا اللي فيه اش. فوالا لاحظوا بان كيتسوبريما بطريقه يعني اللي هي بسيطه وسلسه. ولاحظوا بان لافيشاج ديال لي دوني في ليست فيو فهو يعني زوين، فيه واحد الجماليه. ابار انني نبقى ندير شي حاجه واحده اخرى ما عرفتش كيفاش يعني، ولكن ليست فيو كتكون عندها واحد الجماليه في لافيشاج ديال لي دوني. دونك كنظن بان الامور راها موضحه يعني. الا كانت خليت شي امبيغويتي يعني ولا ما فهمتوش شي حاجه فخليو لي كومونتير في تحت الفيديو، انا نجاوب على كل كومونتير بوحديتو. سينو الا كون كلشي فاهم فما تنساوش انكم تابوناو في لاشين وتدعمونا بلي لايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.